الو. Voilà. حسن. السلام عليكم. الو. ما صغير يهضر معاك. السلام عليكم. صالح، واش راك؟ لاباس الحمد لله. لاباس، طريق السلامة صالح. ما سمعتكش مليح. طريق السلامة، quelques heures. ان شاء الله. شوية يا خفاف وتكون معنا ان شاء الله. الحمد لله الله على يسلمك. سلامتك صالح. توحشت. الشعب الجزائري كاع وانا راهو يسلم عليك. ثاني توحشتو بزاف بزاف. وعلى بالي واش راك فواد، تقول لي راني حاب نجي و malgré المرض و malgré كاع هذيك الامور، وكنت حاب تعاود تدخل في اقرب وقت ان شاء الله، وجازوا عامين. عامين. صالح. غربة. عامين عامين. صح. غربه. على كل حال تفضل ربي سبحانه، الامور تحسنت، راني مليح. ان شاء الله. خير من اللي كنت. الحمد لله. خير من اللي كنت. الحمد لله.